السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من قناة ريحة خبيز امي. وصفتنا النهاردة هتكون طريقة القرص الطرية. طريقتها سهلة وبسيطة ومقادير متوفرة معانا بإذن الله في البيت. هنشوف مقاديرنا وطريقة تحضيرها ازاي. يا رب الوصفة تعجبكم. اول حاجة حبايبي هنقول بسم الله. معايا كيلو من الدقيق، هحتاج عليه ربع معلقة من الملح، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر او باكت وباكت. باكت خميرة وباكت بيكنج باودر، واتنين باكت كده فانيليا عشان يديها طعم وريحة جميلة بصراحة. طبعا احنا بنعمل حاجتنا في البيت، يعني لازم كده ايه نعلي القيمة الغذائية بتاعتها. وهنقلبهم الاول كده مع بعض اللي هي المواد الجافة يعني. وهنبتدي ننزل عليهم ب 3 معالق من السكر. طبعا كمية السكر على حسب ما انت عايزة. دي المقدار اللي انا ضفته ده حوالي 3 معالق كبار من السكر. ومعايا كوباية مادة دهنية بقى، نص زيت ونص سمنة. عايزة تعمليها بالسمنة بس او بالزيت بس براحتك خالص. بس انا حبيت ان انا اعمل ايه، يعني خليط كده من الزيت ومن السمنة، بيدي الحاجة كده يعني بيفلفل لنا العجينة كده بمعنى اصح. هبتدي بقى اوزع السمنة والزيت في الدقيق كويس جدا لحد ما الدقيق يشرب معايا المادة الدهنية كلها. وهنبتدي نبسها كده بايدينا عشان تبقى ناعمة معانا العجينة، ما يبقاش فيها حتت ناشفة او حاجة. بالشكل ده في الوقت دوت بكون مجهزة كوبايتين من الحليب الدافي، واحتياطي كوباية مية دافية. طبعا على حسب نوع الدقيق اللي احنا بنشتغل بيه. اهم حاجة نظبط العجينة بتاعتنا ما تبقاش محتاجة او ناقصها سوائل عشان تطلع مظبوطة وطرية معانا. ده شكل العجينة بعد ما وزعت فيها السمنة والزيت. هبتدي انزل بكوباية الاول من الحليب. طبعا كوباية قليل جدا، فهبتدي انزل بتاني كوباية. هو كده يعني عدلها مظبوط. لكن هنشوف كوبايتين مظبوطين بالظبط ولا هنحتاج ميه بقى. يعني انا هكمل بالميه عشان ايه؟ تدينا برضو طعم كويس. ولو انت حابه تزودي الكميه، ما تعمليش القرص كلها بحليب او بميه بس، خلي يبقى في خليط من الحليب ومن الميه. الميه بتحافظ وبتخلي للعجينه او القرصه بعد التسويه يعني زي مده صلاحيه طويله يعني. وزي ما احنا عارفين القرص اللي بتبقى بالحليب دي لازم نحفظها في التلاجة على طول. يعني بعد ما بنجهزها وبنسويها تاني يوم لازم تحتفظي بيها في التلاجة او في الفريزر. لكن القرص اللي بتبقى بالمية عموما يعني، او اي حاجة مخبوزات او معجنات بالمية، دي تبقى سهل يعني زي العيش بالظبط اللي احنا بنستخدمه. وزي ما انتم شايفين يا حبايبي انا احتجت بالظبط كده في المقدار كيلو دقيق كوبايتين من الحليب الدافي وربع كوباية من المية الدافية. وطبعا يرجع على حسب نوع الدقيق اللي عندك. وزي ما انتم شايفين قوام العجينة اختلف خالص غير الاول، بقت لينة معايا وناعمة بس لسه مقطعة معايا او مفتحة. هنبتدي نكمل العجن بتاعها كويس لمدة 10 دقايق او 5 دقايق ونعجنها كويس جدا جدا. اللي متوفر معاها عجان مش هتاخد معاها 5 دقايق. ربنا يديكم الصحة والعافية كده وتقدروا تعملوا كل حاجة بايديكم. وفي الوقت ده بقى حبايبي هنبتدي نضيف معلقة من السمنة. اي سمنة متوفرة معاكي، سمنة زبدة اللي انت عايزاه. وهنختم بيها كده العجينة قبل بقى ما نعجنها كويس تاني. عايزة اقول لكم ان انا في القرص دي بالذات بخمرها مرتين. بلم العجينة وبسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق وارجع اهبطها واعجن فيها تاني واسيبها تخمر لحد ما اجي ابتدي اجهزها. انا ضفت معلقة السمنة اللي ختمت بيها العجينة. مع العجن العجينة هتنعم معايا وهتبقى حاجة كويسة جدا يعني. وتاني حاجة اللي بتدي طعم، بتعلي الطعم اعلى لما بتبقى السمنة في الاخر خالص، بتدي طعم كده في الاخر. تاني حاجة بتدي ملمس لوش القرصة نفسه ناعم، اللي احنا هنشوفه في الاخر هيبقى عامل ازاي. في الوقت ده هبتدي بقى اعجن كويس جدا لحد ما العجينة تتلم كويس معايا وتاخد حقها في العجن. بقول لكم في الجزء ده ان العجينة لسه مقطعة. انا هنا عجنتها وسبتها لمدة 10 دقايق وهبتدي اعجنها تاني واسيبها
لحد ما تخمر تاني لمدة 10 دقايق، وهنشوف بقى قوامها معانا هيبقى عامل ازاي. اهو حبايبي، عشان لو حد مثلا حب يجرب ما يقولش لا ده العجينه مقطعه او حاجه، هي بتبقى كده بمقاديرها عشان هي مش عجينه دسمه. العجينه الدسمه بتنعملك العجينه على طول، لكن انت لازم تساعدي العجين اللي هو بيبقى قليل الدسم دوت، لازم تعجنيه كويس ويتخدم جوه كويس عشان يديكي قوام عجينه ناجح. هبتدي بقى اقطعها كور كده صغيرة او على حسب حجم القرصة اللي انت عايزاه طبعا بالشكل ده. وهبتدي اغطيها باكياس بلاستيك عشان خاطر تخمر معايا وما تنشفش مني. انا حبيت ان انا يعني انوع بقى فيها سادة وبالعجوة. كان متوفر عندي عجوة، يعني جهزتها بالشكل دوت على حجم كل عجينة. طبعا انت بتقيمي من نفسك، يعني بتشوفي الحاجة محتاجة قد ايه وتبتدي تحشيها بكل سهولة. زي ما قطعت العجينة على شكل كور كده باخدها وافردها حاجة بسيطة واضيف فيها قطعة العجوة. ده بالنسبة للقرصة اللي بالعجوة. وبفتح كده وش القرصة عشان اعرف ان دي اللي فيها العجوة. اهو حبايبي بالشكل ده، يعني بميزها بينها وبين السادة زي ما بتتباع في الافران والمحلات بالظبط. عايزه اقول لكم طريقه قرص ناجحه جدا جدا، يعني من اجمل الحاجات اللي انا بحب اجهزها وقت الفطار او في اي وقت، يعني حابين ان احنا نعمل اي حاجه في وقت مثلا، يعني عايزين نقدم حاجه او كده، ما فيش اسهل من القرص. زي ما انتم شايفين ده شكلها. هبتدي بقى في جزء مهم جدا، احنا ضفنا معلقه سمنه في اخر العجينه عشان تساعدنا على ملمس العجينه يبقى ناعم والتشكيل على طول. بعد ما ريحنا العجينه وقطعناها كور، بعد ما شكلنا العجينه لازم نغطيها باكياس بلاستيك عشان يعني التخمير لما العجينة تعرق معانا نسبة المية اللي هتطلع من الكيس على العجينة هي دي اللي بتدينا اللون الذهبي الجميل ده. يعني هو مش شرط تسوية فرن، هو الفرن احنا مشغلينه قبلها ب10 دقايق وموزعين درجة الحرارة وعجينتنا مظبوطة، ممكن الفرن ما يديناش لون ذهبي كده، يعني كلها شبه بعض. لكن كمان فكرة ان انت تغطي العجينة بكيس بلاستيك بعد التشكيل دي بتساعدها ان هي تتبخر تحت كيس البلاستيك وتعمل زي طبقة مية بسيطة، غير ان احنا طبعا ندهنها مية او كده. هي كده منها فيها بتعمل زي طبقة مية بسيطة وبندخلها الفرن. طبعا درجة الحرارة تكون متوزعة كويس بتطلع باللون الذهبي الجميل ده. اتمنى يا حبايبي تكون الوصفة عجبتكم، وده بيبقى الشكل النهائي ليها. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة بإذن الله من قناة ريحة خبيز امي، والسلام عليكم.